هلو شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ حياكم الله، منورين كل الهلا. اليوم جبت لكم طريقة فتح بث مباشر حتى لو كان عندك 0 مشترك. تابع الشرح، لا تنسونا باللايك والاشتراك. تروح لأي متصفح، تكتب stream بالانجليزي، يطلع لك اول واحد، تضغط عليه. هذا اول مربع، تضغط عليهم، تنتظر، يقول لك ادخل الايميل المكون، يعني الايميل مالك مال القناة. انا ناصر مكمل. تعطي لصق هنا، تنطي جوت، انتظر لحد ما يكمل. يقول لك هنا ارسلنا لك رمز مكون من 6 حروف، 6 ارقام. انت شو تسوي بهاي الطريقة؟ تروح للايميل، اذا عندك ايميل، الايميل يصير برنامج او بريد الكتروني. وصلنا رمز، نعطيه نسخ، نرجع لجوجل، نعطي لصق، نعطي لانج. هنا كمل هسه الحساب مالك، يعني تفعل بصورة صحيحة. تضغط هاي العلامة الزرقاء، هنا كمل. انا مسوي بث قديم، مسوي برنامج. هنا تريد تضيف، تدوس على الصورة مالتك مال الحساب، هنا يطلع لك يوتيوب، تضيف عليه. اذا كنت ما مسوي، انا كنت مسوي، بس اللي ما مسوي هيك راح تطلع له هاي الخانة، بس اللي مسوي لا يطلع له زائد قبل. انت اذا ما مسوي تضغط على اليوتيوب، هاي المكتوبة يوتيوب فيس او هاي، تدخل ايميل او ما الشغلات، تكملها، تخرج، طيب صح، وتخرج، يقول لك تم التفعيل. هنا تدوس على الصورة مالتك، تضغط، راح يطلع لك فراغات ومربعات. هنا تدخل العنوان، يقول لك الخانة الثانية الوصف اللي حيجو منها، يعني صور، اذا تضيف صورة خلفية او شي، وقت يعني محدد بكيفك، تنطي لوت. هنا ننتظر، هنا يقول لك فعل الاشعارات السماح، يعني بالصورة والصوت على مود يشتغل كامل. اذا ما فعلت انت ما يشتغل الصوت والصورة ابد. هنا يطلع لك الكاميرا، دير بالك تشتغل الكاميرا والمايك. هنا تكتب اسم، اي اسم بالمربع. هنا بعد ما تكتب الاسم وتخلص تنطي الكتابة الزرقاء هاي. هنا اشتغل البث بس دردشة فقط، يعني ما واصل للعالم. اذا تريد بث مباشر دوس على جوت، هاي الكتابة الزرقاء على يدك اليمين. هنا تكتب الوصف او شي، هاي الشغلات على شكل شريط اعلاني يصير. انا كاتبها من زمان، شريط اعلاني او شي، يعني اشتركوا بهاي القناة او شي، يعني من يمك. هنا عندك الخانة الالوان، يعني اي لون تريده بالشريط ينطبق. وهنا عندك شريط الالوان والشريط المتحرك بالبث، هو يعني بكيفك انت، شغله بكيفك. المهم طولت انا عليكم. هنا عندك النغمات، انا ضايف نغمات وضايف اشكال، يعني حتى فيديو تقدر تضيف. هنا ضيف على الزائد اذا تريد نغمات. انا حقيت للشرح، تصفع الكتاب زرقاء فوق، تعطيه سماح، راح يطلع الفيديو. يعني تختار الملفات، تختار النغمة، تدوس عليها صح فوق يصير عندك. هنا اذا كنت تريد تفعل اللايف عن طريق الكتابة الزرقاء جوت لايف.